الصاد صافا والله الا صافي الا لقيتني خويا غادي نبدل هاد البول عييت قلت على عقل مره جوج كنبدلها بالشهر. عرفتي في امريكا عندهم واحد البوله خدامه من عام 80 وحاليا باقا شاعل وداير لي هاي وخدامه 24 ساعه 24. انت تدخل هذا السيت وشوفها. علاش خويا حنا ما نكونوش بحالهم؟ تعرف علاش؟ اجي معايا. شحال هادي كانوا البولات كيبقاو اكثر من 3 شهور خدامه بلا ما يطرا فيها حتى مشكل. كان واحد كيف كيضطر انه يبدل البولات ديالو، لذلك الشركات بات لهم ان القضيه ماشي صالحهم وما كاينش ربح كبير. قرروا انهم يديروا اجتماع ويناقشوا شنو الحاجه اللي خلات المبيعات ديالهم غداو كتنقص. لقاو السبب هو انهم كيصنعوا دي لونط اللي كتعيش بزاف. كنتي كتشري بوله وثاني ضوي بعرضها تكون ساعه. هادشي كان عاجب الناس، ولكن الشركات كانوا غادي في الخسرانه حمالتي. بان لهم انهم يخدموا بضميرهم ما مزياناش. كتو داك الضمير قتلوه كاع وهم ناوري وصل. فكروا في عوض ولا ما تخدم 1500 ساعه تخدم غير 1000 ساعه وفين تخسر تمشي تبدلها، وهكذا المبيعات تزاد. الشركات عجباتهم القضيه، وهنا قرروا انهم يسينوا واحد الاتفاقيه كتسمى اتفاقيه تطوير وتقدم الصناعه الدوليه للمصابيح الكهربائيه المتوهجه. سميه طويله ياك، وهذه هي اللي خلاتك تشري على الاقل بوله وحده في الشهر. وهنا بان ما يسمى بالتقادم المخطط له. شنو هادشي؟ مثلا انا شركه كنصنع واحد البرودوي، كنشد داك البرودوي وكنقص ليه من العمر الافتراضي ديالو باش المستهلك يتهلك، وفين يخسر تجي تعاود تشري برودوي اخر. الطريقه كتستعملوها بزاف الشركات بحال ابل وكانون. نعاود لكم القصه ديال البلوغ المشهور كاسينيستات 2003 مع ابل. شرا واحد الايبود من بعد 18 شهر ديال الاستخدام بغى يبدل لا باتري حيت مابقاتش خدامه. ابل قالت ليه بلي لي باتري ديالها ما كيتبدلوش وما كيتصايبوش، والحل الوحيد اللي عندك هو تشري ايبود اخر. شرا ايبود اخر ولكن حلف ما يدوزها ليهم. صايب واحد الفيلم اللي سماه ايبود دارتي سيكريت اللي وصل ديك الساعه 6 مليون مشاهده. ايبود مباشره من وراه اضطرات انها تخرج دي باتري لي زايبود ديالها، وحتى انها مكنات المستخدمين باش يمدوا فتره كارونتي. ابل ما هداهاش الله، وفي الاجهزه ديال الايفون ديالها كتركز ان امكانيه الاصلاح ديالهم صعيبه بزاف. مثلا بغيتي تبدل لا فيشور ديال الايفون، غادي خصك اولا تدبر على لا فيشور اوريجين. فين تدبر على ديك لا فيشور غادي خصك ادوات مشفره باش تحل داك الايفون. دبرتي على الادوات وحليتي الايفون ولصقتي داك لا فيشور، فين غتخدم الايفون ديالك غادي يطلع لك ميساج ان ابل مأكداش داك لا فيشور راه اوريجين، وهنا كل الطرق تؤدي الى ابل ستور. هادشي الا ما كاينش في المغرب. ما كنتي في المغرب دير بغا الفقا ديال الغرض. دابا ندوزو كانون بقات كتبيع دي زامبريموند اللي دغيا كيخسروا، والواعره كاع ان داك المشكل ما كيبان الا بعد ما كيسالي الضمان. الواحد كيبغي يصيب داك المشكل كيلقاه كيتصايب غلا من المنتج براسو. ناضوا الناس رفعوا عليها دعوه ونزلت على المحكمه ب 930 ألف دولار. من هاد الشركات قتلوا الضمير ديالهم وهما كيقتلونا بجيوبنا. يمكن عندنا ما نديرو. تما تكون استفدتوا ولو غير شويه. خلينا في الكومونتير المواضيع اللي بغيتو ندويو عليها في فيديوهات جايين. بقى لي غنقول لكم تهلاو في راسكم. علاش هو البرنامج اللي تلقى فيه اجوبه على كاع التساؤلات ديالك. باش تستافد اكثر خلي لنا ابوني وتفرج فيديوهات اخرين.